تركيا تتقدم رسميا بطلب للانضمام إلى مجموعة دول البريكس، ما جعل الغرب في حيرة من تصرف أردوغان الأخير. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو بلاس. كان الرئيس التركي رجب طيب أردوغان قد أشار إلى أن تركيا يمكن أن تصبح دولة قوية ومزدهرة ومرموقة وفعالة إذا حسنت علاقتها مع الشرق والغرب في آن واحد، وأي طريقة أخرى ستضر بها، في دلالة واضحة أن تركيا لا يجب أن تكون خاضعة للدول الغربية، خاصة بعد رفض دول الاتحاد الأوروبي انضمام تركيا إليها، نظرا لأنها دولة ذات غالبية مسلمة، وتحججوا ببعض الأمور الاقتصادية، رغم أن دول أوروبا الشرقية التي في الاتحاد الأوروبي تعتبر متخلفة نسبيا عن تركيا اقتصاديا، والأتراك فهموا أنهم غير مرحب بهم في أوروبا، ولهذا يتم فرض التأشيرة على دخول الأتراك إلى الاتحاد الأوروبي، رغم أن تركيا عضو فعال في حلف الناتو الغربي العسكري. إذن لماذا اختار أردوغان قرار الانضمام إلى تحالف البريكس في هذا التوقيت؟ وهل يتم قبول طلب تركيا في البريكس أو يتم رفضها مثل ما تم رفض طلب الجزائر في السابق؟ وماذا ستجني تركيا من دخولها تحالف البريكس؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو بلاس. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث قال أردوغان خلال نهاية الأسبوع الماضي أن بلاده ليست مضطرة للاختيار بين الاتحاد الأوروبي ومنظمة شنغهاي للتعاون كما يزعم البعض، بل على العكس من ذلك، فتركيا تريد تطوير علاقتها مع المنظمات على أسس المصالح المشتركة. أما وزير الخارجية التركي هاكان فيدان فقال بعد حضوره اجتماع وزراء خارجية دول البريكس في حزيران يونيو أن مجموعة البريكس تحتوي على تنوع في أعضائها، ما يسهل فرص دخول تركيا إلى الحلف، وهذا يجعلنا نتساءل: لماذا تسعى تركيا للانضمام إلى البريكس؟ يأتي طلب أردوغان بالانضمام إلى مجموعة البريكس التي تضم البرازيل وروسيا والهند والصين وجنوب أفريقيا، بالإضافة إلى عدة دول أخرى، وسط إحباط متزايد من تعثر مفاوضات الانضمام إلى الاتحاد الأوروبي. فقد جربت تركيا محادثات الانضمام إليه منذ عام 2005، ولكنها واجهت سلسلة من العقبات، وتتمثل وجهة نظر إدارة أردوغان في أن مركز الثقل الجيوسياسي يتحول بعيدا عن الاقتصادات المتقدمة، بالإضافة إلى أن المساعي الدبلوماسية الجديدة للبلاد يعكس تطلعاتها إلى إقامة علاقات مع جميع الأطراف في عالم متعدد الأقطاب، مع استمرارها في الوقت نفسه بالوفاء في التزاماتها كعضو رئيسي في حلف شمال الأطلس. كما أن طلب الانضمام إلى البريكس ينظر إليه على أنه نتيجة جزئية للخلافات بين تركيا وزملائها الأعضاء في حلف شمال الأطلسي الناتو، بعد أن حافظت تركيا على علاقات وثيقة مع روسيا في أعقاب الغزو الأوكراني في عام 2022، لأن تركيا تعلم جيدا أن الناتو يريد أن يطيح بتركيا بنزاع مباشر مع روسيا، خاصة وأن روسيا تتواجد في شرق تركيا في دولة أرمينيا، وتوجد في جنوب تركيا في دولة سوريا، وإيران وميليشياتها في العراق تعتبر حليفا لروسيا، خاصة وأن الأتراك من السنة وجماعات إيران قتلت ملايين المسلمين السنة في المنطقة وهجرتهم، وجلبت سكان شيعة لقلب النظام الديمغرافي في تلك البلدان، مثل ما حدث في سوريا والعراق ولبنان، والتي أصبحت دول ذات غالبية شيعية بعد أن كانت ذات غالبية مسلمة سنة. وتركيا يراد تفتيتها من كل هؤلاء الأعداد، كما توجد في شمال تركيا دولة أوكرانيا وروسيا، والتي فيها الآن حرب، وأي حرب مستقبلية بين تركيا وروسيا ستؤدي إلى تقسيمها إلى عدة دويلات، والغرب يريد تدمير تركيا بأي طريقة. وكنا رأينا كيف دعم الغرب الانقلاب العسكري الفاشل في تركيا، وهذا أكد للأتراك أنهم مستهدفون من الغرب ويمارس عليهم كل أشكال العنصرية،
ابتداء من رفض طلبهم إلى الاتحاد الأوروبي وصولا إلى رفض بيعهم منظومات دفاعية وطائرات مسيرة، ما اضطرهم إلى شراء منظومات دفاعية من روسيا مثل منظومة S-400 الروسية وتصنيع طائراتهم المسيرة. وتشير وكالة بلومبرغ إلى أن انضمام تركيا إلى مجموعة البريكس يمكن أن يساعدها على تحسين التعاون الاقتصادي مع روسيا والصين، وبالتالي تصبح قناة تجارية بين الاتحاد الأوروبي وكل القوى الفاعلة في آسيا، وتحقق رغبتها بأن تكون مركزا لصادرات الغاز من روسيا وآسيا الوسطى. وتحاول إدارة أردوغان جذب استثمارات من شركات صناعة السيارات الكهربائية الصينية التي يمكن أن تستفيد من الاتحاد الجمركي التركي مع الاتحاد الأوروبي لتعزيز وصولها إلى الأسواق. وتجدر الإشارة أنه يوجد عدة دول ترغب بالانضمام إلى المجموعة، حيث تضم مجموعة البريكس بعضا من أكبر الاقتصادات الناشئة، وقد انضم إليها 4 أعضاء جدد في بداية هذا العام، وهم إيران والإمارات وأثيوبيا ومصر. وقد دعيت المملكة العربية السعودية للانضمام إليها على الرغم من أنها لم تقدم على ذلك بعد، ويمكن قبول تركيا لأنها دولة اقتصادية وازنة عكس الجزائر والدول الأخرى التي تم رفضها أثناء تقديمها في بداية هذا العام طلب عضويتها، لأن تركيا هي حلقة الوصل بين الشرق والغرب، وهي دولة اقتصادية ضمن مجموعة ال20، واقتصادها أضعاف مضاعفة من دولة مثل الجزائر أو مصر وأثيوبيا التي تم قبولهم مؤخرا. وقد تتم مناقشة زيادة توسيع المجموعة خلال القمة التي ستعقد في قازان بروسيا في الفترة بين 22 إلى 24 تشرين الأول أكتوبر. ومن بين الدول الأخرى التي تتطلع للانضمام أيضا نجد دولة ماليزيا وتايلاندا وأذربيجان حليفة تركيا المقربة. وتروج مجموعة بريكس لنفسها كبديل لما يعتبره أعضاؤها مؤسسات يهيمن عليها الغرب مثل البنك الدولي وصندوق النقد الدولي، ومن المحتمل أن يحصل الأعضاء الجدد على إمكانية الوصول إلى التمويل من خلال بنك التنمية التابع لها، بالإضافة إلى توسيع علاقتهما السياسية والتجارية. وكان توسع البريكس مدفوعا إلى حد كبير من قبل الصين التي تحاول تعزيز نفوذها العالمي من خلال مغازلة الدول المتحالفة تقليديا مع الولايات المتحدة، وذلك عبر بناء مؤسسات كبرى لكسر شوكة أمريكا في العالم. في عام 2014 أطلقت الدول الأعضاء بريكس بنك التنمية الجديد NDB برأس مال أولي قدره 50 مليار دولار، يعمل كبديل للبنك الدولي وصندوق النقد الدولي، حيث يوفر التمويل لمشاريع البنية التحتية والتنمية المستدامة. ووصل حجمه اليوم إلى أكثر من 100 مليار دولار بسبب مساهمة عدة دول في تمويله، آخرها الجزائر، والتي قبل أقل من أسبوع ضخت 1.5 مليار دولار في البنك لتصبح أحد الممولين لهذا البنك الصاعد الذي بدأ بالفعل في التقليل من أهمية البنك الدولي، والذي يستغل حاجة الدول للمال لفرض شروط أمريكا على الدول المقترضة. وتركيا عانت الكثير من هذا البنك عندما كانت مدينة له بمليارات الدولارات، ولكن في سنة 2016 سددت تركيا آخر أقساط دينها للبنك ولم تعد للاستدانة منه مجددا. كما أنشأت دول بريكس ترتيب احتياطي الطوارئ CRA، وهي آلية سيولة مصممة لدعم الدول الأعضاء التي تواجه صعوبات في الدفع، وهذا يلائم تركيا التي تمر بأزمة مالية جزء منها مفتعل من الغرب، والذي كبد الليرة التركية خسائر تاريخية في قيمتها. كما قال نائب رئيس الأكاديمية الروسية للاقتصاد والإدارة أندري مارغولين إن دول البريكس تعتزم إطلاق نظام للتسوية المالية المتبادلة قريبا، وسيكون بديلا عن نظام سويفت. وقالت مارغالين متحدثا في المنتدى المالي والاقتصادي لدول البريكس أنه سيتم إنشاء نظام دفع بديل داخل مجموعة البريكس، خاصة وأن أمريكا تستعمل هذا النظام كوسيلة عقابية للدول التي لا تتبع سياسة أمريكا. وتم بالفعل إخراج كل من روسيا وإيران وكوريا الشمالية من هذا النظام لعزلهم عن آليات الصرف العالمية، وهذا أثر في تلك الدول بشكل أو بآخر. لذلك من الضروري بناء نظام مصرفي مستقل عن الغرب، ومن مصلحة تركيا الدخول في هذا النظام المصرفي الجديد،
من باب الاحتياط. وما يزيد من إصرار تركيا للدخول إلى البريكس كونه أكبر تكتل اقتصادي في العالم، وبالأرقام تظهر بيانات صندوق النقد الدولي أن مساهمة البريكس بلغت 31.5% من الاقتصاد العالمي بنهاية 2022 مقابل 30.7% للقوى السبعة الصناعية أو القوى الصناعية السبعة الكبرى G7 التي تتكون من الولايات المتحدة والمملكة المتحدة وإيطاليا وألمانيا وفرنسا وكندا واليابان. وتمثل مجموعة البريكس أكثر من نصف سكان العالم بتعداد يقترب من 4 مليار نسمة، بينما يبلغ عدد سكان دول مجموعة السبع نحو 800 مليون نسمة. ويبلغ حجم اقتصاد البريكس حتى نهاية عام 2023 نحو 49 تريليون دولار، ويسيطر على 20% من التجارة العالمية وفق بيانات منظمة التجارة العالمية. بالتالي من مصلحة تركيا الدخول في هذا التحالف الاقتصادي الأضخم في العالم بعد انضمامها إلى أكبر تحالف عسكري في العالم وهو الناتو، ما قد يجعل تركيا تحصل على قوة عسكرية واقتصادية ضخمة تمكنها من فرض سياستها في المنطقة. فهل أنت عزيزي المشاهد مع دخول تركيا لمجموعة البريكس أو لا تفضل هذا، لأنه يمكن أن يزيد من فرص استهداف تركيا من طرف الغرب وإضعافها في المستقبل؟ شاركونا بآرائكم في التعليقات، فهذا يهمنا. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا عجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم ثلاثاء وجمعة على الساعة 7 بعد الزوال بتوقيت مكة المكرمة. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو بلس.